إلى شاعر الغربة اللامتناهية ذي الحس المرهف والشفافية شاعر القصائد العميقة الخلابة شاعر الزجليات العذبة الجذابة إلى شاعر الوطن والمهجر متألقا يتأرجح بين قمة الإبداع ونبض الإشعاع يا ناشر النور في ظلمات نفوس البشر يا نافر بذور المحبة في قلوب القدر يا زارع الألفة والخير أشعارك مثل نضوج التمر في نبات الشجر أحلى من عبق الزهر كغزير المطر وألوان السمر يا ذا العطاء الثمين لكنوز الفن والفكر المتين في رحلة مروج البساتين فيها نقاء الروح وشفاء الجروح إليك إليك أهدي هذه الكلمات في أروع المناسبات في عيد ميلادك إليك يا صديق العزيز شرب البعيني مودتي واحترامي عيد ميلاد سعيد وأجمل التهاني يا إنسان الحياة ترجمة نانسي قنقر